كيفاش نقدر نبدا التجارة الالكترونيه؟ d'accord، كيفاش تبدا التجارة الالكترونيه؟ صراحة التجارة الالكترونية بين الدومينات اللي نقدر نعتبرها ماشي من الدومينات المستحيله، حيت كاين دومينات صعابين بزاف في الانترنت، d'accord. نعطيك مثال، مثلا développement، مثلا التطوير، مثلا هذا من الدومينات اللي صعابين، d'accord، ماشي صعابين بزاف ولكن كيطلب منك واحد عامين، ça marche. عكس ال domaine ديال التجارة الالكترونيه، d'accord، من الدومينات اللي نقدر نقولوا المعرفة ديالهم متوسطه، يعني الصعوبة ديالهم ماشي صعيب بزاف، ماشي ساهل مرة باش ما نسهلوش القضيه. شنو كيطلب منك؟ كيطلب منك فقط تكون عارف شي قواعد في التجارة الالكترونية وتكون عارف ولا ضابط الامور ديالك في التجارة باش انك تقدر تبدا التجارة الالكترونيه. ما كيهمش راس المال. الناس اللي كيسقسيو على راس المال، واش خصني راس المال بزاف ولا خصني راس المال، راس المال ما كيهمش، d'accord، ما كيهمش بتاتا. يعني نقدر انا نجيب، الا كنت كنعرف نعمل marketing وكنعرف نخدم بالقواعد ديال التجارة الالكترونية اللي كنهضروا عليها، ف bien sûr غتعطيني produit واحد غادي نبيعو، d'accord. فانا ما نحتاجش شي راس المال. راس المال الاساسي في كاين في العقل، يعني في المعرفة ديالك. الا كنتي عارف مزيان في ال e-commerce وفاهم مزيان وضابط القواعد ديالك كما كنقولوا، فراه bien sûr ما غتسهل لك الطريق بشكل، يعني الزرابي غيتفرشوا لك في الطريق وانت كتخدم في ال e-commerce. وبزاف ديال المشاكل اللي غتكون انت غادي تطيح فيهم وانت ما عارفش، ف mais غتكون عارف هذيك المشاكل ف bien sûr غادي تجتنبهم. donc ملي غادي تجتنبهم فراه اول حاجة نقصتي عليك فلوس. تعرف انه وانت خدام في التجارة الالكترونية اي حاجه، نفترض مثلا دخلتي وانت ما عارفش في ال domaine، d'accord، انت ما عارفش في ال domaine، دخلتي بديتي التجارة الالكترونيه، انت ما عارف فيها والو، نقدر نقولوا عارف غير شويه، تفرجتي شوية فيديوهات في يوتيوب وفاهم، دخلتي، d'accord. يقدر يوقع لك مشكل مثلا غير في ال ads، d'accord، وقع لك مشكل في ال ads، جبرتي راسك في ال ads كتخسر، غادي تمشي تقلب على حل، d'accord. وانت كتقلب على حل وانت كتخسر وانت كتخسر وانت كتخسر فايش؟ في فيسبوك، d'accord. ملي غادي تجبر الحل، غتجبر الحل ديك المشكل اللي انت طيحتي فيه، غتجبر راسك خسرتي في فيسبوك ولا ديك المشكل ولا ديك الحل ديك المشكل كلفك تقريبا 100 دولار، 200 دولار، 300 دولار، يقدر يوصل حتى ل 500 دولار. غتقول كوعي كنت عارف هذا الشيء هذا ما كنتش غادي نخسر هاد 10,000 درهم ولا 5000 درهم في publicité هكا هباء منثورا، d'accord. donc فكرة كنبغي نوصل لك انك المعرفة اهم بزاف من انك غير تبدا، d'accord. ماشي غير تجي وتسيب راسك تبدا، لا، راه المعرفة يعني هي الاساس ديال كل شيء. بغيتي تبدا ال e-commerce راه خصك تكون كتقرا، تكون قاري ال e-commerce. بغيتي تبدا مثلا je sais pas، بغيتي تبدا اي حاجة في الانترنت، ماشي في الانترنت en général، حتى في الواقع راه خصك تكون عارف فيها. bien sûr ما كاينش تلاحل. انا ملي كنا صغارين كيقول لك والدينا، كيقولوا والدينا خدم، عفوا قرا باش تخدم، ما كيقولوش يخدم باش تقرا، لا، قرا باش تخدم، d'accord، حيت انا عارفين ديك الخدمة غتجيب القرايه. الا ما كنتيش قاري راه والله لا ما عاد حتى شي خدمه. راه bien sûr راه ما كنتيش قاري مرة راه ما عتعرفش. ما كنقولكش قرايه ديال المدرسه، لا، تكون قاري وفاهم ال domaine اللي انت غادي تخدم فيه. فنفس الحاجة في التجارة الالكترونيه، d'accord، خصك تكون فاهم القواعد ديالها وعارف كيفاش تخدم، عارف كيفاش القوالب ديال التجارة الالكترونية باش انك تقدر تبدا فيها وتقدر انك تكمل فيها.